وشاد في القلب نتاعو وشاد في العطاء نتاعو، باش يقفوا الناس الكل باش يصفقوا على استاذنا، على القيدوم، على النجم، على الدوام، سيدي علي الحشيش. نصفق عليه الناس الكل. هاي سيدي علي، نجيب وحدتك هنا، سيسنا على روحك. انا نوجه دعوه لكم الناس الكل، اللي يحب الحق واللي تكون على دين سيدي علي يطلع على السير. رأيته والحمد لله، وإن شاء الله يعني مستقبل زاهر للجميع، وشكرا لكم جميعا، وشكرا لكل من حباني بلمسة من العطف. صغار هنا قالوا لي يا عمو نحبوا نغنيو غناية للإنسان اللي حبيناه وما ريناهش، لكن اليوم راهو يحبوا سي جمال الشابي باعتباره عنده علاقة كبيرة مع الغناء هذايا. قال لك الصغار نحبوا نقولوا له يطول عمرك هكا ولا يومي ما يحنينا وتعيش يا بابا ويطول علينا، اهداء لهيك الشيء اللي راهو عزيز وغالي عندنا احنا، هكا ولا؟ يطول عمرك يومينا يحمينا وتعيش يا بابا وتنور علينا، يطول عمرك يومينا يحمينا وتعيش يا بابا وتنور. بالعكس بلتوا في البحر. هي مش انا كاسس الصفوة ومحمد العيش وقاسم كافي اول ما لحنت والاغاني، لانك وقت تاسس في الاذاعة كان واجب عليك. يا طاير في الجو العالي باش نسمعها ولدك يدلل عليك شوية منها. زعلوا الموضوع. ايه ربي يفرح كل الناس، ربي يسعد كل الناس، ربي يفرح كل الناس، ربي يسعد كل الناس. حلاوة العمر مواعيد لما فرحة وصغاري، ربي يفرح، ربي يهني، ربي.